Bonjour tout le monde. اليوم donc في chapitre هذايا باش نحكيو على la comptabilisation des impôts et des taxes que l'entreprise supporte والا que l'entreprise elle va comptabiliser les clients تاعها. باهي دونك هذيا سي لا بروميير بارتي اللي باش نبداو بيها اللي باش نفهموا بيها ديجا كش معناتها لي تاكس ولا انا هما لي تاكس اللي معنيين بيهم لي زونتربريز كيفاش نقيدوهم اي باش يكون هذايا المدخل باش من بعد نشوفوا لي فاكتور ou la comptabilisation تاع les achats et les ventes اللي باش يبدا فيهم entre autres la comptabilisation تاع les impôts et les taxes اللي باش نشوفوهم اليوم. باهي alors اول حاجه ساعه باش نبدا بها هي la taxe sur la valeur ajoutée اللي هي l'abréviation تاعها la TVA. Ben, alors la TVA bien sûr c'est un montant généralement qui تمشي انت تقضي من les supermarchés généralement تلقاها موجوده في الفاتوره. دونك باش نشوفوا ها TVA هذه دونك سي كوا معناتها لا ديفينيسيون تاعها شكون يخلصها غيالمون وكي تبدا هي موجوده في لي فاكتور كيفاش لي زونتربريز يقيدوها وكيفاش من بعد على فان دو شاك موا باش يحاسبوا بها الدوله ويهزوا يخلصوا لا TVA اللي لموها auprès des contribuables. Ben, alors, أول حاجة ساعة لازمكم تعرفوها اللي la taxe sur la valeur ajoutée هذيا c'est une taxe qui est payée par le consommateur final. يعني أي citoyen أي consommateur كي يمشي يقضي ويشري des biens راهو باش يخلص عليهم cette TVA. Donc هذاك علاش la TVA elle est considérée parmi les impôts indirects. Alors, شنو هو الفرق ما بين impôt indirect et impôt direct؟ كي نقولوا impôt direct c'est un impôt اللي يمس directement votre revenu. كيما l'impôt sur le revenu des personnes physiques l'IRPP اللي جماعة اللي قارين gestion يعرفوهم déjà. Donc l'IRPP c'est un impôt qui va toucher directement le salaire voilà le revenu du salarié. Alors par contre la TVA donc ماهيش calculée sur votre revenu sur المصوار نتاعك sur شهريتك mais elle est plutôt applicable sur les produits que tu vas consommer. Donc c'est une TVA qui est c'est un impôt qui est appliqué d'une manière indirecte sur votre consommation. باهي توا سؤال مطروح دونك مادام سي لو كونسوماتور فينال هو اللي باش يخلص لا تي في دونك اش دخل لي زونتربريز في الموضوع. Alors en fait, c'est juste une question de pratique. معناتها انتم vous imaginez اللي كل consommateur, donc ça dépend, donc كل nation قداش فيها le nombre de la population تاعها. Donc imaginez اللي كل واحد يمشي يقضي donc باش يمشي هو يشد الصف في القباضة باش يخلص la TVA. Donc le nombre de personnes qui font de la consommation des consommateurs, il est très élevé et donc ce n'est pas gérable au niveau de l'administration fiscale. هذاك علاش الشركات هما donc الدولة donc حطتهم هما كوسطاء donc ce sont des intermédiaires entre le consommateur final qui doit payer la TVA et l'État qui doit récupérer cette TVA. Donc l'entreprise الدور متاعها الأساسي إنها تلم la taxe هذيا auprès des consommateurs et puis elle va les donner à l'État. Donc l'entreprise finalement quand elle parle de TVA بالنسبة ليها راهي la TVA اللي هي produit باش تستنفع بيه هي وباش يزيدها في البينيفيس نتاعها ولا هو شارج اللي باش ياثر لها على الارباح نتاعها وينقص لها من الريزولتا. دونك فينالمون هي جوست وسيط تاخذ من عند الكونسوماتور وتهز للإيتا. به الوغ توا كيفاش تصير العمليه هذه نتاع الديدكتيبيليتي معناتها كيفاش لونتربريز تهز التي في وتعطيها للدوله. به alors ساعة avant de commencer نحب نقول لكم اللي لي تو نتاع التي راهم ils sont différents معناتها ça dépend des biens فما دي ليست موجودين اللي يقولوا لنا كل بيان قداش التو نتاع التي في نتاعو. alors les taux les plus utilisés فما 7% pour les produits médicamenteux pour les produits agricoles فما 13% اللي معروف بهم نستعملوهم pour tout ce qui est fourniture de bureau pour le transport des marchandises وفما 19% اللي هو c'est le taux applicable sur la plupart des produits. Ben. Alors pour comprendre توا كيفاش يصير الميكانيزم هذايا نتاع déductibilité de la TVA je vais prendre un exemple très simple. Alors, par exemple, une entreprise, un vendeur de meubles va vendre un meuble, donc un bureau ou une chambre à coucher et le montant est 2000 dinars. Donc, tu vas un vendeur de meubles un meuble de 2000 dinars. Donc, si le meuble il est soumis à la TVA au taux de 19%, donc, comme consommateur final, tu vas payer le daoula, tu vas payer le vendeur de meubles, tu vas lui payer 2000 dinars. Ou zid عليهم
وزيد عليهم لا TVA اللي هي 380 دينار، يعني 2 ملايين فوا 0.19 باش تعطيك 380 دينار. دونك انت كي تمشي باش تقضي من عند الفوندور دو موبل هذايا باش تمدلو في يدو 2380. دونك هاد 2380 هذوما، دونك هاكم، دونك فيهم لي 2000 اللي هو حق الموبل و 380 دينار اللي هي لا TVA. باهي، توا اون برانسيب لو كان ما جاتش الشركات هما اللي باش يتعهدوا انهم يهزوا TVA هذه للدوله، اون برانسيب الكونسوماتور هذايا شنو يلزمو يعمل؟ يلزمو يعطي 2 ملايين للفوندور دو موبل ويهز 380 دينار للقباضه ويدفعهم للدوله. وقلنا اللي ça ne doit pas se passer comme ça على خاطر les consommateurs النومبر نتاعهم il est très élevé. دونك شنو باش يصير؟ هو لو كونسوماتور باش يعطي 2 ملايين و380 كاملين للفوندور دو موبل. توا كيفاش تتم العمليه هذه؟ كيفاش 380 دينار اللي عطاهم الكونسوماتور كيفاش باش يخلطوا للدوله عن طريقك الفوندور دو موبل؟ باهي، alors pour faire simple donc je vais supposer اللي باش وصل لك الموبل هذاك entre les mains du consommateur راهو باش يتعدى par exemple, donc c'est un exemple simplifié عايشكم. donc باش يتعدى par مثلا 3 entreprises: l'entreprise E1, l'entreprise E2 ou l'entreprise E3. l'entreprise E3 هذيك هي سي لو فوندور دو موبل اللي حكينا عليه، يعني هي سي لو ماغازان دو موبل اللي عنده اون سال ديكسبوزيسيون وحاطط يبيع في لي موبل وهو اللي يستقبل في لي كليون وياخذ من عندهم في التي اذا كان يشريو دي موبل. باهي، alors en principe on va supposer اللي باش خلطتك الموبل هذاك عند l'entreprise 3 on va supposer qu'il est passé par 3 étapes ou 3 entreprises. On va supposer que l'entreprise l'oulانية هي l'entreprise اللي مشات قصت اللوح من الغابة باش ردته باش نجبت تبيعه les entreprises اللي vont le transformer sous forme de meubles. Donc l'entreprise هي أنا l'entreprise je l'ai appelée E1. دونك ال E1 هذيا ما عندهاش سوبوزون ما عندهاش حتى شارج، معناتها مش باش تخلص حتى شيء، باش تقص اللوح من الغابة et elle va le vendre ب 500 دينار للانتربريز E2. l'entreprise E2 هذيا باش تشري اللوح قيمته 500 دينار باش elle va le transformer, elle va fabriquer des meubles ou elle va les vendre بمليون. elle va les vendre بمليون لشكون؟ للانتربريز E3. on va supposer que l'entreprise E3 هي c'est le distributeur final، معناتها هو اللي باش يشري les meubles fabriqués par l'entreprise E2 وهي l'entreprise 3 juste elle va les exposer وباش تبيعهم. donc باش تشري الموبل بمليون وباش تعمل هي سال ديكسبوزيسيون وعندها دي فوندور اتسيتيرا باش تبيع الموبل هذايا ب2 ملايين. باهي، alors في الكا هذايا شنو يقول لك القانون؟ يقول لك القانون اللي لونتربريز كل ما تعمل دي زاشا، كل ما تشري حاجه تخلص عليها اون TVA. التي هذيا باش نسميوها لا TVA ريكوبيرابل والا ديدكتيبل. طبعا بعد تشوفوا علاش. باهي، دونك نعاود، كل ما الشركه تشري ان بيان باش تخلص عليه TVA. التي هذيا باش نسميوها لا TVA ديدكتيبل. Alors, je vais supposer que la TVA في الكام تاعنا التو متاعها هو 19%. Donc, شنو باش يصير au moment de l'achat؟ Donc, l'entreprise E1 قلنا l'entreprise E1 ما عندهاش des achats، l'achat متاعها زيرو. Donc, الTVA اللي باش تخلصها au moment de l'achat هي زيرو، ما عندهاش، elle ne va pas payer de la TVA. باهي، الشركة E1 تو باش تبيع اللوح اللي لمته من الغابة ب 500 دينار. اللوح هذاك اللي باعته ب 500 دينار باش تاخذ عليه من عند الشخص اللي باعت له TVA qu'on va appeler la TVA collectée sur les ventes. الTVA collectée sur les ventes بالنسبة للانتربريز E1 هي 500 دينار فوا 0.19. في الكام تاعنا باش تطلع 95 دينار. داكوغ، دونك لانتربريز هذيا ما عندهاش دي زاشا، دونك ما خلصت حتى شيء، باعت سلعة ب 500 دينار. هاك السلعة اللي باعتها ب 500 دينار اللي باعت له باش تاخذ من عنده 95 دينار TVA. باهي، شو يقول لك القانون تو؟ يقول لك هالانتربريز E1 هذيا دونك ما خلصتش TVA، ما عندهاش TVA payée، elle n'a pas payé de la TVA mais elle a collecté 95 دينار. alors en principe الTVA qu'elle a collecté راهي هذيك ماهيش متاعها باش تهزها للدولة، هكا ولا ما قلنا هي وسيط. هاك 95 دينار هذوكم اللي لمتهم من المبيعات متاعها قبل ما تهزهم للدولة تشوف هي خلصت شي TVA على شراءات متاعها.
إذا كان هي خلصت مثلا في الكام تاعنا 10,000 TVA خاطرش عملت شراءات وخلصت عليهم 10,000 TVA، قبل ما تهزك ال 95 دينار كوليكتي هذوكم للدولة تنحي منهم ال 10,000 اللي صرفتهم. هذاك علاش التيفيا اللي تخلصها الشركة اسمها ديدكتيبل، يعني تنقص من التيفيا كوليكتي، والا نسميوها زيدا ريكوبيرابل. يعني لو كان هي شركه او ان خلصت 10,000 تي في ا وقت اللي شريت اون برانسيب الفا ريكوبيري اكل 10,000 هذوك، هذاك علاش اسمها تي في ا ريكوبيرابل. به الوغ دونك قداش توا الشركه او ان باش تهز للدوله؟ باش تهز للدوله لا تي في ا كوليكتي، باردون، لا تي في ا كوليكتي بعد ما تنحي منها لا تي في ا كلا payer اللي هي لا TVA récupérable والا déductible. donc في الكام تاعنا le cas il est simple et simplifié. donc في الكام تاعنا الشركة هذه باش تهز 95 إلا زيرو خاطر هي ما خلصت شيء، قلنا ما شريت حتى شيء، donc باش تهز للدولة 95 دينار. donc l'entreprise E1 alors va payer et donc l'État va recevoir من عند l'entreprise E1 95 دينار على العملية هذه اللي هي البيعان متاع اللوح ب 500 دينار. به نمشيو توا للشركة الثانية اللي هي لانتربريز او 2. باهي لانتربريز او 2 عملت هي؟ قلنا باش تشري اللوح من عند لانتربريز او 1 باش تصنعوا وباش تبيعوا بمليون، باش تردوا مبل وباش تبيعوا بمليون. به الوغ بيسكو هي باش تشري سلعه ب 500 دينار، دونك هي باش تخلص على السلعه اللي شريتها هذيك 19%، دونك باش تخلص عليها 95 دينار اللي هما كي اون تيتي ريسو بار لونتربريز او 1 فينالمون، هي باش تعطيهم للاو 1. به دونك شركه او 2 خلصت 95. وكيف باش تبيع من بعد الموبل بمليون؟ شنو باش تعمل؟ الموبل اللي باعته بمليون باش تاخذ عليه مليون فوا 0.19 باش تاخذ عليه 190 دينار. دونك الكوليكتي هي 190 والديدكتيبل اللي خلصتهم على الشراءات 95. قداش باش تهز للدولة الشركة هذه؟ دونك الشركة هذه باش تهز للدولة هاوكا تسمى هي لا تي في ا ابيي، باش تهز 190 إلا 95. دونك ال 95 هي لا تي في ا اللي هي خلصتها على الشراءات، دونك هي باش تسترجعهم الفلوس هذوكم. قلنا هي ما يلزمها تخسر شيء لونتربريز، هي جوست وسيط. دونك قداش باش تاخذ الدولة من عند الشركة هذه؟ باش تاخذ من عندها ايجالمون 95 دينار اللي هما 190 إلا 95. به alors dernière entreprise توا اللي هي الشركة الثالثة نفس العملية. دونك الشركة الثالثة اللي هي شريت الموبل حاضر من عند لونتربريز او 2 خذيته بمليون وخلصت عليه 190 دينار تي في ا، هذيك سي لا تي في ا ديدكتيبل. ومن بعد وقت اللي باش تبيع الموبل للكونسوماتور فينال بزوز ملايين باش تاخذ عليه 380 دينار. دونك قداش لا تي في ا كال فا بايي ا ليتا؟ هي سي فغي لمت 380 دينار من عند الكونسوماتور، ما هي خلصت 190. دونك ال 190 هذوك لازم يتنحاو قبل وما تهز للدولة كان 190 دينار. داكوغ دونك ليتا فا ريسيفوار من عند لونتربريز او 3 باش تاخذ من عندها 190. دونك ليتا فينالمون قداش خذيت الكل في الكل؟ دونك باش تاخذ 95 من عند الشركة الأولى وباش تاخذ 95 من عند الشركة الثانية وباش تاخذ 190 دينار من عند الشركة الثالثة. دونك كي نجمعوهم لي 3 فالور هذوما قداش يجيو؟ دونك كي نجمعوهم هالي 3 فالور مع بعضهم باش يجيو 380 دينار. دونك هذايا هو هاوكا. دونك ليتا فا ريسيفوار 95 و 95 و 190 يجيو 380 دينار اللي هو لو مونطون اللي qui a été payé finalement par le consommateur final. Donc suite à cet exemple vous avez vu donc اللي finalement l'entreprise هي ما هي الا وسيط، دونك هي جوست تاخو وتعطي تاخو وتعطي. دونك اشاك فوا كل ما هي تعمل شراءات الشراءات هذوكم هي باش تخلص عليهم تي في ا، كل ما تعمل مبيعات باش تاخذ عليهم تي في ا. مي لا تي في ا اللي باش تاخذها اللي تسمى كوليكتي ماهيش الكل باش تهزها للدوله، باش تنحي منها دابور لو مونطون qu'elle avait déjà payé اللي هي لا تي في ا déductible et puis ce qu'elle va payer à l'état c'est juste la différence ما بين لا تي في ا collectée et la TVA déductible.